جرايه يا جحش انت وياه؟ تعا تعا ينعن اعدائك. طلع طلع كله تصليح هاد. ابو شوال كامل. اشبك اشبك؟ بالجوالات تصليح؟ لك انت جحش شي انت وياه؟ لك لك واحد بهرب قطعة 2 10 20، لك قطعة شغلة وقطعة لا. لك طلع ايش تسوي فيه؟ لك ما بصير، ما بصير يطلع تصليح، شلون ايش على كيفك تصليح؟ بالله ما بصير، مو انت معلم انت وياه؟ ما بصير؟ لك خيو انت ليش معصب؟ ايش في؟ يا عفو الله هدول الكويت يا عفو الله، رجع رجعوا. كلها كم متعة؟ كم متعة؟ شوال؟ شوالين؟ اجيب ولا نصلحنا بقول لك؟ ايش بك؟ ايه عادي عادي عادي، هو الكيس بقى مو في جحش عم بدفع مصاري؟ ايوه انا هيك شو ما بشتغل، لسه كل يوم جايب لي شوال وعلى تغدوا وما تغدوا وخبز وما في. خيو انا ما انا طفيت، انا اخذ جحاطي وببطل. ما بزبط معي معلم. طلع عبدو، انا وين وانت وين؟ كل شغله انا اعطيني حسابي ببطل. قلع طلع. بطلت ابطل. الك معي شيء؟ عادي، وين دعوة فيا؟ وين بغطي فيا؟ توت توت عن عدائك. ليش هالشغل الغلط؟ انت ايش بك انت؟ ايش بالك طلع؟ تعال تعال اشتغل معي. لك ليوم ما تصليح هدول. هاي مالها مركبة يا، هاي مالها كم؟ مالها جايب عن اعدائك. طب هاد مو شغل هيدا؟ مالها جيب مركبة؟ وحدة جيوبها هيك بالعكس، لك ايش هالشغل ولو؟ يا الله بقى بالله شو؟ جيوبها بالعكس؟ ايه من قلبهم؟ يعني ايش هالهيدا؟ تقرب لي شوال لهون. خيو صار وقت الغدا، روح اتغدانا؟ ايه وقف على الغدا روح. لك ليش الك نفس تاكل؟ لك عم لك، لك رجع رجع 4 شوالات رجعوا. الشاحنة كلها برا. والله شو؟ يعني ما اتغدى يعني؟ روح روح تغدى، روح. روح تغدى. روح روح تغدى، نعم اعدائك، روح تغدى. هلا ما بدك تزود لنا اجرتنا؟ لك لسه بدك زيادة؟ نعم. لك انت مجنون، انت منقولي؟ لك انا عم بطلع شلون بدي اقلعك، بس ما يطالع مني. قال لك انقلع، جاي بتقول لي زيادة؟ تعالوا يا روح انقلع، ما هو لازمني. يلا. ايوه تمام تمام. السلام عليكم. عبدو كمان انت بدك تروح؟ يلا انت تغدى وقلع، تمام؟ يلا وكل الله. اشبك؟ ما بقى لازم يعني، انا شغيلي ما بقى لازمني، انا بشتغل لحالي اضبط لي. وين هيدا حطها؟ انا ما بقى صرت مجنون. ايوه ما كان عبده وفرشه وهذا ما يضل شيء، خلص رجع الشغل. اوه اتغدى خبز ميكن. إيه ما في مصاري. ايه تمام. ها انا بس بشتغل مثل الجحش وبلا غدا. ها بدك كمان بلا حساب؟